ايه هو الجوع العاطفي او الايموشنال ايتينج؟ الجوع العاطفي او الايموشنال ايتينج هو نوع من انواع الجوع اللي موجوده. هي بتبقى طريقه كوبينج ميكانيزم، يعني هي اكتر طريقه انا بتعامل بيها مع اي overwhelming emotion. يعني ايه؟ يعني اي نوع احساس او مشاعر بتبقى intense او بتبقى قويه، سواء كانت positive او negative، يعني سواء كانت emotions حلوه او emotions وحشه، فانا بيبقى عندي نوع من اللي هو انا مش عارفه اعمل ايه، فانا هروح اكل. غالبا ده بيتولد عندنا او بيكون موجود من الصغر. يعني الاشخاص اللي عندهم emotional eating هم اشخاص الاتاتشمنت ستايلز بتاعتهم very common. بمعنى ايه؟ عشان مش عايزين نصعبها على الناس. يعني الاشخاص اللي هم بيكونوا عندهم dependency او بيكونوا، يعني ايه dependency بالعربي؟ اعتمادية. فهم بيكونوا اشخاص عندهم codependency عالية، يعني بيعتمدوا على شخص او حاجة عشان يحسوا احساس احسن. فمثلا لو الشخص ده ما بيعرفش ان هو يقعد لوحده في البيت، هيفتح التلاجة وياكل. شخص مثلا ما بيعرفش يعمل سيلف ريجوليشن للمشاعر بتاعته، يعني مثلا بمعنى في مشكلة ما هو متضايق، ما بيعرفش ان هو يقعد مع نفسه كده يقول عادي احنا هنحل المشكلة، اكلم حد من اصحابي اشوف ايه المشكلة ازاي اقدر احلها، لا هحس ان انا مش عارف اتصرف فهروح ان انا اكل. ما بعرفش اقعد مع احساس ان انا مش بعمل حاجة فهروح اكل. فبيبقى فيه من الصغر انه اتاتشمنت، اللي هو مثلا انت زعلان خد شوكولاته، انت متضايق طب ما تعيطش، اوعى تعيط وخد مثلا هجيب لك حاجه حلوه، انت عملت كويس في الامتحان او انت عملت حاجه كويسه يلا نروح نحتفل، يلا نروح مثلا نجيب حاجه حلوه. واحنا اوريدي عندنا انه احنا بنحتفل بالاكل، لان في الثقافه بتاعتنا من الاعياد في رمضان وحتى في العيد ميلاد بنربط دايما احساس ان احنا عايزين نحتفل بالاكل. فمع الوقت الاشخاص، عشان احنا بنبقى عاملين زي السفنجه واحنا صغيرين، كل الحاجات اللي بتحصل حوالينا هي بتبني البيليف سيستم بتاعنا، فبنبقى معتمدين قوي على الاكل ده. غير ان الاكل اولا سهل قوي ان احنا نجيبه، في فرايتيز كتيره قوي او في انواع كتيره قوي من الاكل. لا انا مش بعمل حاجه غلط عشان انا باكل، سو محدش هيقول لي مثلا هو مش زي المخدرات مثلا، ايه اللي انت بتعمليه ده؟ انا في الاول وفي الاخر باكل. والاكل ما بيسالش اي اسئله، يعني لو انا متضايقه وطلبت ديليفري محدش هيقول لي بتعملي ايه، لانه at the end of the day انا برضو مش بعمل حاجه غلط. فعشان كده ده بيولد الايموشنال ايتنج او الجوع العاطفي، بيبقى ان انا معتمده على الاكل ان هو يحل مكان او يحل مشكله او يخليني احس احساس كويس. فانا بكون معتمده على الاكل، غير ان الاكل في الحقيقه هو عشان انا افضل عايشه. وكمان ما نقدرش نقول ان الاكل مش بيحسسنا باحاسيس حلوه، بالعكس لما باكل اكل طعمه حلو واكل انا بحبه ده بيعلي هرمون الدوبامين والسيروتونين اللي في المخ بتاعي. ففي اشخاص كمان للاسف بيكونوا مولودين بنقص في السيروتونين والدوبامين، ومحتاجين ياكلوا كميات اكل كبيره قوي عشان يوصلوا لكميه السيروتونين والدوبامين اللي بتكون مناسبه ليهم.